كبرت البنوت، كبرت ست الكل، صار بدها تتجوز تتركني وتفل. ربيت بدموع العينين، ربيت بالنقد وبالدين، بيجي واحد مدري منين بياخدها وبي. كما شفتوا في بداية الفيديو شاركت معكم بعض المقتطفات من عرس بنت عمي، ربي يهنيها وربي يفرحها في حياتها والعقوبة كامل لكم. بديت لكم من نهار اللي كانوا راح يدوا القش تاعها لدارها، ان شاء الله تكون عتبة مربوحه عليها يا ربي. وهنا نخليكم مع هذو الاجواء تاع تصديرتها، واش داروا واش ما داروش. ما نكثرش بزاف عليكم الهضرة، نخليكم تستمتعوا بهذو الاجواء، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر يا ربي. مع السلامة. يا لالا يا مولاتي إلي العيلة مولاتي البس والقعد واتك يا لالا يا مولاتي يا لالا يا مولاتي إلي العيلة مولاتي البس والقعد واتك يا لالا يا مولاتي يا لالا يا مولاتي. خليك لي يا غالي ونطير معاك في ليالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك لي يا غالي ونطير معاك في ليالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وبلاك انا اشتاني في الرزانة، تبقى والحنانة شوف حالي انا. وانا وبلاك انا اشتاني في الرزانة، تبقى والحنانة شوف حالي انا. عشيري هذا معايا في وقت الشدة حدايا.